لا تجعل الأيام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم حبيباتي، مرحبا بكم اخواتاتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. الفيديو المنتظر اللي راني كل يوم نقول نكمل ونحطوا لاخواتاتي. سمحوا لي البنات اللي طولت عليكم. اليوم جبت لكم تكملة للجزء الثاني من لا فيديو تاع القعدات، راح نخدموه مع بعضانا بطريقة سهلة. المبتدئات يعني خممت فيكم كامل، يعني اللي مازالت غير بدأت تتعلم ان شاء الله الطريقة هذه تلقوها سهلة وديروها كمشروع، ومشروع يعني سهل وفيه يعني دراهم، يعني فيه دراهم. يعني تخدمي زوز قعدات راح تدي حتى 120 حتى 150 بلا السلعة تاعو يعني بالطبع. هنا البنات كما راكم تشوفوا عندي الريبونة، عندي الكبة تاع الخيط البرة، عندي لي باغل، وعندي المخيط، وبالطبع اللاوات ولا الصوف. اللي تحب ديرهم بالصوف ديرهم، اللي تحب ديرهم باللاوات ديرهم. هنا بالنسبه للاوات يهزوا لك 2 كيلو، يعني القياسات اللي عطيتها لكم في لا فيديو اللي يسبق يهز لكم واحد 2 كيلو، يعني 2 كيلو بالطبع قد يعني. هنا البنات كما راكم تشوفوا كيفاه راني نحل في اللاوات، ما نحطهاش كيكه ملمومه باش من بعد ما تتعبناش في الخدمه، نحطوها نعمروا بها القعاده تاعنا. نقول لمشتركاتي الاعزاء رحب بكم كامل كامل كامل، كل واحد باسمه، ونقول لهم اللي ما زالت مشتركتش يعني تشترك. يعني عندي نسبة الاشتراك يعني بالنسبة راهي قليلة، يعني اشتركوا البنات اللي ما زالت مشتركتش، اذا عجبها لا فيديو تشترك ودير وتفعل الجرس باش يلحقها الجديد تاعي، ودايما راح نجيب لكم غير جديد. هذه يعني البنات حصريا وعلى قناتي القعدات هذم، ما كانش في قناة اخرى، وان شاء الله ما تكونش اخر حاجة اللي تكون غير في القناة تاعي. شوفوا البنات بعد ما عمرناها، هاي ليكم الطريقة بعد ما عمرناها راح نخيطوا الفتحة تاعنا، نخيطوها الداخل في الخارج، يعني راح نديرو النفدة المخفية، يعني نديرو نهزو نفدة من الجهة تاع القماش في الجهة اللي لتحت، ومن بعد الجهة اللي على الجنب، يعني مرة نهزو منا مرة نهزو من حتى نكملو النفدة الخياطة تاعنا كامل باش تجي يعني الخياطة ما تبانش. هنا البنات شوفوا بعد ما خيطناها، شوفوا النفدة تاعنا ما جاتش تبان خلاه، يعني تبان شغل راهي مخيطة عادي، يعني مخيطة لداخل. التعمار تاعنا شوفوا البنات كيفاه جات مزيرة، لازم تعمروها مليح باش ما تجيكمش مرخوفة ومن بعد تجي الخدمة تاعكم مش مليح. هنا خممت في البنات اللي ما يعرفوش يطرحوا، شوفوا تحكموا المترة تاعكم وتهزوا طباشور وديروا قياسات من نصف تاع الخياطة، من جهة الخياطة والجهة الفوقانية كيلو 5 سنتيمتر ولا 6، يعني كل وحدة وش حابة الحاشية خشينة ولا رقيقة، ونفس الشيء من الجهة التحتانية ترسموا الخط، يعني يدور على القعادة كاملة باش من بعد تجيكم الخدمة تاعكم سهلة وما تجيكمش الحاشية عوجة، يعني تجيكم طالعة هابطة. تبعوا نفس القياسات وان شاء الله راح تلقوا نتيجة، يعني تبعوني تبعوا لا فيديو للآخر وراح تلقوا يعني الحاجة اللي حابينها نتوما، يعني راح نمد لكم كامل التفاصيل، نمد لكم كامل المعلومات باش تجيكم القعادة تاعكم كما الشكل اللي راح تشوفوه معايا. هنا البنات ثنيت الخيط تاعي على 2 باش يجينا مزير. عمرت البرة تاعي الخيط، ديروا بالخيط تاع الكوطون يعني يجيكم هايل.
هنا نحكمو كيما تشوفوا البنات، لازم نهزو باللبرة تاع المخيط ونخدمو الابرة تاع المخيط، نديرو بها نجبدو بها لاواط. عليها قلت لكم البنات قبيله هزو لاواط حلوه باش كي تعودوا تخدموا ما يجيكمش ملكمت، باش كي تعودي تجبدوا فيه يعطيكم الطوع باش تعمري به الحاشي. شوفوا البنات صباعي كيف راني حاطتهم، نحكم لاواط باش ما تهربليش، باش تبقى يعني اللي جبتها بالمخيط تقعد بين يديا حتى ندير نكمل. كي نشوف يدي بدات تفرغ ثم نزيد نجبد بالمخيط باللبرة تاع المخيط. شوفوا البنات، شوفوا يدي كيفاه ندير هالشكل هذا، ونحكم نجبد اللاواط ونحكمه بين صباعي باش ما نخليش يتحرك حتى ندخل الابره ونخيط. تجي الحاشيه كامله. تبعي الرسمه اللي درتوها. انا يعني مالفه نخدم، ما عنديش حاجه يعني في الرسمه. نتبع تمشي لي يعني تمشي نورمال، يعني اللي اول مره راح تجربهم عليها وعلى الطريقه هذه، يعني ترسمها من الفوق ومن التحت وتمشي على حسب الخيل الرسمه اللي رسماته. هنا البنات نديرو النفذه تاعنا نقربوها لبعضانا ونتبعوا الخيط للخيط من الجهه التحتانيه ولا الجهه الفوقانيه. نديرو واحد 3 ولا 4 مليمتر وندخلوا الابره تاعنا وين كاين الخيط وين تدخل الابره. ما تطلعوش لا فوق الخيط لا تحت الخيط باش تجينا الخدمه تاعنا مزيره وتجينا الخدمه تاعنا متحوفه. والبنات يعني نصيحه اخرى، كي تعودي تخدمي زيري الخيط تاعك باش تجي الخدمه تاعك مزيره ما تجيش مرخوفه. مشي البنات كي تشوفي لاواط فراغ بين صباعك كيما راكي حاكمه زيدي اجبدي باللبرة تاع المخيط، زيدي يجبدي لاواط باش يعمر لك الحاشيه. ومشي البنات ها هي نفس الطريقه اللي نخدمها من الفوق ومن التحت. وين كاين الخيط تاعك دخلي الابره بعدي بواحد 3 مليمتر برك ودخلي، يعني يكون طلعي ولا تهبطي راح تجيك الحاشيه تاعك راح تجي عوجه. هنا البنات تشوفوا فرغت يدي من لاواط. لازم تعودي حاكمه لاواط بين يديك ولا الصوف باش تقدري تخدميه.
بعد ما فض لي الخيط نقطع الخيط اللي فض، ونعمروا الابره تاعنا ونزيدوا ونخيطوا نعقدوا مرتين 3 4 حتى تشوفيه ما عادش يتحلوا من بعضاهم، الخيط اللي كنا نخيطوا به والخيط اللي عمرناه في الابره. نكملوا بالطريقه هذه كامل داير ساير، يعني كامله النفدات راح ندخلوا النفده تاعنا كما بديناها في البدايه باش ما تبقى لناش روتوشات هكا يعني خارجين، باش تجي الخدمه تاعنا مفينيه، تجي الخدمه تاعنا هايله. نكملوا مع بعضنا البنات، تشوفوا نعقدوا مرتين 3 4 حتى نشوفوا الخيط ما عادش كي نجبدوه ما يتقطعش. هاي لكم البنات الطريقه، ان شاء الله نكون راني شرحت لكم الشرح تاعي مفهوم، وتكونوا يعني فهمتوا الشرح كامل. هنا نكملوا راح نخدموا نزيدوا نجبدوا الخيط، ندخلوا العقده تاعنا اللي درناها لداخل، نجبدوها حتى تدخل داخل باش ما تبانش لينا. شوفوا البنات هنا نزيدوا نجبدوا اللاواط بالابره تاع المخيط باش تجينا نحكموا اللاواط في بين يدينا، ونكملوا الخياطه باش تجي الخدمه تاعنا مزيره، تجي الخدمه تاعنا متقونه. الحاشيه لازم تجي واقفه وحدها البنات، شوفوا زي ما تجي واقفه وحدها. انا البنات ما تخليش النفده تاعك خاصه في الجهه كما تشوفوا الباج الجهه الفوقانيه شويه يعني اللون تاع الخيط لازم درتو قرونه، ما قدرتش نديرو باج باش ما تبلش منه. هنا نصغروا النفده تاعنا الفوق على قد ما نقدروا، ونزيروا الخدمه تاعنا قد ما نزيروا الخدمه تاعنا قد ما تجينا الخدمه تاعنا مليح. نكملوا هكا للاخير. بعد ما كملناها من الجهه الفوقانيه دركا نجيو للقاعده. تشوفوا كيفاه راح نعد لكم القياسات، يعني كلش جيست قد بعضاه. الحاشيه تاعنا مزيره، الوسط تاعنا مزير، ما عندهاش حتى ديفو. نكملوا هكا كامل البنات، نكملوا نفس الطريقه حتى نتحصلوا. هنا البنات هاي النتيجه اللي تحصلنا عليها بعد ما كملناها. ان شاء الله تكون عجبتكم البنات، وراح نكملوا نخدموا دركا الريبونه ولا الدبله. نقيسوا 3 صباع ولا 2 صباع كما تحبي نتيا، وندخلوا الريبونه تاعنا. الخيط لازم يكون من الجهه التحتانيه والابره تدخلها من الجهه الفوقانيه. هذه نصيحه البنات تبعوها باش تجيكم الخدمه تاعكم كي تجبدوا تلووا اللويه تجيكم مزيره وتجيكم قد بعضاهم. كيلوا البنات، واللي ما تقدرش تكيل جيب المتره وتكيل بالمتره، يعني اللي ما تخاف باللي ما يجوهاش قد بعضاهم تحكم المتره بالطباشور وتقيسهم كامل، ومن بعد تولي تمشي بالريبونه. تبع غير القياسات اللي حكمتهم. الريبونه البنات انا استعملت الرقيقه هذه تاع 1 سنتيمتر ولا 4 مليمتر. هنا كما راكم تشوفوا نكيلوا الكيل بنات. اللويه هذه تحب الكيل، ما تحبش تحبي ديري 3 سنتيمتر 3 صباع ولا 3 ولا 2. شوفوا النتيجه، يعني تعطيكم لويه هايله. باش ما حتى عندكم ديفوات، يعني ماهيش الحاشيه معمره سوا ولا حاجه
راح بالطريقه هذه راح يعني الديفوات تاعك تاع الخياطه كلها تغطيهم. وقد ما تزيري الريبونه قد ما تجيك الخدمه تاعك، اللويه تاعك تجي معدوله ومليح. حاولي تجبدي مليح باش تبان اللويه تاعك في القعاده. هنا البنات كامل راح ندوروها ساير داير، نمشي معاها بالعقل. البنات يعني قلت لكم نصائح، يعني الخياطه لها طولة البال، يعني اي خياطه لها طولة البال، لازم يعود بالك واسع باش تقدري تخدمي الحاجه. يعني روحي معاها بشويه بركه وان شاء الله حتلقي نتيجه اللي حبتها انتي. هنا هي ليكم اعطيتكم كامل التفاصيل، اعطيتكم كامل الملاحظات. ان شاء الله نكون راني جاوبت يعني اي وحده قاعده تتفرج في الفيديو، راني جاوبت لكم على كامل التفاصيل. واللي ما زلت ما يعني حاجه حابه تزيد تفهمها تخلي لي في لي كومونتير. كثروا لي البنات لجام، يعني قد ما تكثروا لي لجام قد ما يوصل لكم اكبر عدد ممكن. وانا ان شاء الله الايامات الجايه ترقبوا مازال جديد ان شاء الله. البنات ها هي النتيجه اللي تحصلنا عليها، ها هي النتيجه. شوفوا البنات نفس الشيء راح نزيدوا نخدموه من الجهه تاع القدام، يعني من الجهه تاع الوجه تاع القعاده. يعني انت تقدري يعني تخدميها من جهتين الوجه تاعها، يعني تحبي ديريها من جهه حسب التفريشه تاعك. يعني تقدري ديري لون من التفريشه تاعك، يعني عندك زوج تفريشات ديري كل وجه من لون باش يخرجوا لك على التفريشات في زوج. يعني وان شاء الله الايامات الجايه راح نعطيكم اشكال تاع القعدات، راح نعطيكم الوان تقدروا تنسقوهم مع بعضهم وتخدموا بهم. تبعوني البنات، تبعوا القناه تاعكم، يعني حاولوا يعني تكثروا لي من نسبة المشاهدة. البنات راهي ناقصت لي، يعني انا قاعدة نتعب عليها ونحبس خدمة الناس ونولي باش نصور لكم، يعني تعرفوا باللي التصوير يدي يعني وقت طويل في التصوير، يعني نصوروا والمونتاج وذاك يعني والتعب تاعي كله. من بعد نلقى نسبة المشاهدة قليلة نولي نفشل يعني البنات. ويعني وما بقى لهاش ياسر القناة تاعي على يعني باش تكمل عام. مازال لها شهرين باش يعود عندها عام، وان شاء الله قبل الشهرين هذوما تكون يعني تحصلنا على نتيجة اللي حابينها واللي متمنيتها. هنا نكملوا البنات هنا وتشوفوا كيفاه راح بعد ما كملنا الريبونه كيفاه باش نفينوها ونعقدوا. شوفوا البنات نلووا مرتين ونخرجوا نديروا عقده ونقصوا، يعني نزيروا خدمتنا مليح، نزيروا الريبونه ونقصوها ومن بعد نحرقوها بالبريكه باش ما تبقالناش باش ما تسنسرش وتمشي معها التسنسير تاعها. هاي اختكش الريبونه تعرفوها باللي تسنسر. هنا نجيو نحرقوها بالبريكه. هاي لكم البنات، ان شاء الله تعجبكم القعاده، ان شاء الله راهي عجبتكم، ان شاء الله تكونوا فهمتوا الدرس تاع اليوم. شوفوا القياسات البنات، يعني قيس واحد. تبعوني البنات خطوه بخطوه، يعني تحب تطبقوا الشيء اللي شفتوه خطوه بخطوه. هنا نجيو نديروا الباغل في الوسط، نكيلوا الوسط تاعنا، نديروا نلصقوها. تحبوا ديروها في الريبونه ولا تحبوا ديروها في الخيط، يعني تثني الخيط على 4 باش يجي مزير. تقدري تجبديها. نحكم العفو البنات، نحكموا القيس تاعنا تاع الوسط تاع القعاده، ندخلوا فيه الابره، نديروا بالابره تاع المخيط، نعمروا الريبونه تاعنا، نعمروها في الابره تاع المخيط، ندوا القياسات تاع الوسط ونحكموا الوسط تاع القعاده ونميزوه كما راكم تشوفوا في الفيديو. وندخلوا الابره بالشويه حتى تدخل ليك. بعد ما تدخل لك زيدي خرجيها من الجهه التحتانيه ونفس الشيء. تحبي هنا ديري باغله، يعني باش ديريها على الوجهين، تحبي ديريها على وجه واحد. انا هنا درتها غير على وجه واحد.
حسب التفريشة تاع مولاتها. نزيدو نرجعو الابرة تاعنا من الجهة الفوقانية ونزير الباغلة تاعنا، يعني ندخلها، نحاول نبعدو واحد 3 مليمتر على الباغلة، ونجبدو الابرة تاعنا ونزيروا الخدمة تاعنا. ان شاء الله البنات تكونوا استفدتوا من الفيديو تاع اليوم، وان شاء الله نكون الشرح تاعي يعني شرحت لكم شرح مفهوم، وشرح يعني فهمته البنات كامل، واللي ما زالت ما فهمتش حاجه واللي حابه تستفسر على حاجه ما عليها غير تخلي لي كومنتير وراح نجاوب خواتاتي كامل. نقول لكم البنات تهلاو في رواحكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد وفي درس جديد، ونقول لكم في امان الله.